يلا يلا. الفيلم شطح جات الفكره ديالته اون 2013 مع حسن فوطه الله يرحمه. حسن فوطه اللي هو ان سيناريست اللي ديجا كتب دار الورثه وكتب الماكينه الفروج الله يرحمه. حسن فوطه ستانامي انتيم موا. وكانت الفكره باقا عاقل حتى امين الشافعي كنت دويت عليها. امين الشافعي كاستينغ دايركتور ودوينا على هذا الفيلم هذا. وبقات ديما الفكره ديال الشطح ان كوميدي ليجير. ابخي تلاقيت مع يوسف منصور واحد الدري في لي ساف درنا ان اوتر يونيفير غاردينا ليدي جينيرال ديال السيناريو وخدمنا عليه في لاتولي ديال ليكريتور. وبطبيعه الحال افيك اون ستركتور ديال السيناريو افيك ان دوبي افيك ان ميليو اي اون فان. دونك افيك واحد ليفولياسيون افيك دي بيرسوناج اون رونفورسي لي بيرسوناج. درنا اون هيستوار دامور درنا كاستينغ. دونك كيف ما قلنا ستين كوميدي ليجير سيرتو من بعد هذا الكونفينمون هذا بغينا نفاجئوا على سبيكتاتور ماروكان. عندنا دي فيس زويونين. عندنا بن عيسى الجراري عندنا فضيله بن موسى عبد الاله رشيد عندنا جمال عبابسي اسماء خمليشي عندنا دي جون ديال مراكش الزبيري عندنا ناس زويونين. عندنا المسيح ديال جامع الفنا ايوب اللي هو خريجي المعهد ديال لي زاداك عادل ايوب. دونك حاولت ندير ان ميلونج اونتر لي زونسيان و لي نوفو فيزاج. On s'estime très heureux et très ambitionné avec la reprise des projets cinématographiques هنا في المغرب الحمد لله. Et ça s'annonce très bien parce qu'il y a déjà beaucoup de projets qui s'annoncent là من l'étranger ولا من national. وحنا كنا فرحانين باش نبداو سيرتو هذا المشروع ديالنا اللي كنا شحال هادي وحنا كنبريباريو فيه باش نعملوا مشروع ديال الفيلم اللي كيخرج شويه من لو نورمال. بغينا نعملوا شي حاجه اللي غادي تنثر الانتباه ديال سيرتو حنايا في هذا البيريود هذه اللي كنا في بريباراسيون ما كناش منتظرين غادي يكون اوتو فينانسمون لان كنا حنا مستعدين وكنا باغيين نطلبوا واحد الدعم ولكن تعطلنا على الكوميسيون ديال CCM وفينالمون قررنا نديروا هذا الفيلم اوتو فينانسي من عندنا ان شاء الله وغادي نحاولوا نوصلوا للهدف ديالنا. البلاتفورم ديال نتفليكس باقي ما شفناش شي مشروع مغربي مشى لنتفليكس. لهذا حنا باغيين نعملوا منتوج اللي غيكون جميل في المستوى avec les critères اللي qui sont demandés par Netflix باش نكونوا وغنتمنوا نكونوا حنا اول فيلم مغربي اول منتوج مغربي اللي غيكون في هذه لا بلاتفورم ديال نتفليكس. سي ان فيلم كي بارل دو لو فيس دان امام ولد امام اللي غادي تجي واحد الفرقه اجنبيه وغادي يجيو المغرب باش يديروا اوماج لواحد السيد وغادي يعطيو له واحد الناس في واحد لا ريجيون في واحد لو فيلاج غيعطيوهم شويه واحد شويه د الفلوس ان بو دارجون. الا جابوا لهم واحد الفرقه ديال الشطيح فيه واحد الشطاح. هذاك الشطاح غادي يمرض وغيبقاو يقلبوا على الشطاحه. سي لا اون ديسيدي دو كريي لومبيونس كوميك اون رامنون دي زاكتور اللي هما مبدلين اي دي زاكتور اوسي اللي اول مره غيبانوا في السينما اللي اول مره كنعطيوهم الفرصه في هذا الفيلم. دونك اون فا ايسايي دو سون رونتري دون لي ديتاي بيان سور. دونك هاد اللجنه هادي غادي يبقاو يقلبوا على الشطاح وغيلقاو هذاك ولد الامام هو اللي غادي يولي شطاح. والولد الامام كيقول لهم لا ريليجيون الشطيح. من بعد دخلوا الامهات في الفيلم وحاولوا يبينوا للناس بان راه الشطيح ماشي عيب وبان نقدروا نشطحوا بان الراجل المراه بجوجهم يقدروا يشطحوا. اي سا سي تري امبورطون في المغرب وفي لا كولتور ماروكان. Vous avez très bien vu, c'est que je suis venue dans ce film dire coucou, je suis de retour. Il y a des propositions intéressantes de rôles de femmes qui peuvent passer des messages de tout genre. Je suis ouverte. Et c'est venu ce film, mais vraiment un hasard. Mais qu'est-ce que le hasard في الحياة? Il y a eu Amine Chafi qui m'a appelé, il m'a parlé de ce film, mais en une demi-heure, 3/4 d'heure au téléphone, أنا كنت في باريس. Il m'a expliqué et j'ai senti qu'il y avait quelque chose qui est au-dessus de moi. Il y a l'univers qui, quand on veut quelque chose, راك يجيب لك السبب.
Voilà, كان هذا هو السبب. Il m'a expliqué le personnage et surtout l'idée. L'idée de ce film, c'est le danseur. Le danseur, شطاح. أنا j'étais quoi? J'étais danseuse avant d'être comédienne. Et ça m'a tout de suite touchée. Et défendre une cause très importante. C'est-à-dire accepter l'autre comme il est. يكون شطاح كيشطح en femme ou là كيشطح en tout ce qu'on veut, ça le regarde. Alors cette cause est noble. Même si je ne suis pas les personnages qui font passer ce message, mais c'est des personnages qui sont وليداتي. Je suis la maman de ces enfants-là qui ont طموح et qui ont commencé comme moi quand j'étais petite. Quand j'étais à leur âge. انا يمكن قرأت مسرح صغير ولكن كانت الهوايه ديال الميك اب يعني تلجأت للدومين ديال الميك اب الحمد لله. الا لاحظتي في الكونفينمون كنت ندير دي لايف يعني كنضحك الالاف الناس يعني الناس تجي كتدخل لايف ديالي باش تفرج يعني 80000 100000 واحد يتفرج فيك. الحمد لله 2021 دخلت عليه بالفعل يعني جاني واحد العرض من ديال واحد الدور تاع واحد الشخصيه اللي مرحه وكوميديه صراحه الله كان شويه ديال لو تخاك خفت ولكن الحمد لله فاش كنتصور في البلاطو جيت عادي حسيت بان جواد اللي كتشوفوه في حياته اليوم في الانستغرام هو جواد اللي مثل في الفيلم. stand by more. Okay.